قنينطات بالصبانخ يا سلام، وبالفروماج والموتزاريلا مقرمشين ولذاذين وبنان، كيجيو رائعين جدا. كنتمنى انكم تجربوهم، ما شبعتش منهم الصراحه، كندوق ونعاود. كما كتشوفوا هنا ملي وجدوا ما شاء الله يجيو مقرمشين رائعين جدا. الفروماج من الداخل كيجيو فنين، نتمنى انكم تجربوهم. بصراحة جاو بنانين بزاف. عامرين بالفروماج، نتمنى انكم تجربوهم. بالنسبة للطريقة ديال هاد القنينطات، اول حاجة كنحتاج الصبانخ اللي شريتها فريسكا يعني، وهنا الورقة كنشريها من عند الشينوا. كناخذ واحد 4 ولا 5 ديال قريصات ديال الثومه، معلقه ديال الزبدة، 4 د البيضات، شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار يعني الفلفل الاسود، واحد 2 فلفلات حارين اللي بغى يستغنى عليهم يستغنى، وبصله والموتزاريلا وريكوتا والفروماج. ريكوتا حتى هي مهمة كتجي زوينة، وهاد الفروماج الاحمر. بالنسبة للبيض مسلوق راني غنستعمل 2 خضر و2 مسلوقين. اول حاجة بالنسبة لهاد الصبانخ كنحيد لها هاد العواد ديالها، لانهم كنحيد داك العواد اللي فيها، كنحيدهم كاملين وكنقيها كلها، كتبقى غير داك الورق الخضر حيتاش هادوك غلاضين يعني من الافضل ما بلاش. كنحيدهم وكنقيها مزيان، ومن بعد غادي نغسلها. هنا ملي كنسالي كنغسلها مزيان بالمية فاتره غير من الروبيني، كنغسلها مزيان ومن بعد كنخليها تستقطر مزيان من داك الماء اللي غسلتها منه، لان هي واخا كتكون كثيرة يعني ال sac ديالها فيها تقريبا شي 2 كيلو ولا كثيرة، ولكن ملي كطيب كتنزل يعني فاش دايرة بحال البقوله. هنا بالنسبة للمقله قطعت البصله، حكيتها هنايا، قطعتها ماشي حكيتها، قطعتها صغيرة، وجوج فلفلات حارين قطعتهم معاه حيتاش كتعجبني الحرورية، اللي ما بغاش يدير الفلفله ما يديرهاش. وكنزيد عليهم المعلقة ديال الزبدة، وكنزيد عليهم الملح حسب الذوق، وكذلك الفلفل الاسود، وكنخلي داك الفلفله وداك البصله تشحر. وكنزيد كذلك الثومه، ملي كنحك داك الثومه داك 5 ولا 4 د الرويسات، لان الثومه حتى هي كتجي بنينه بزاف في داك الحشوه. وكنزيد واحد شوية ديال زيت العود يعني زيت الزيتون، وكنخليها تشحر. ملي كتنزل شوية هاد البصله وهاد المزاود، كنزيد عليهم واحد المعلقة ديال المعدنوس، معلقه كبيرة ديال المقدنوس كنزيدها عليه، وكنخليهم يتشحروا مزيان. ملي كتشحر كنحيدها في الطباسل وكنخليها تبرد. من بعد نفس المقله يعني راها فيها غير داك التوابل اللي شحرت، كندير عليها هاد الصبانخ. كل مرة كندير شوية لان هي كثيرة ما غتعمر لي المقله، فكل مرة كندير شوية على ما كتنزل، وكنزيد عليها شوية شويش حتى كنحمرها كاملة حتى هي، ان هي ما قطعتها ما والو، لان واخا ما كتقطعوهاش راها كتولي صغيرة يعني ما كتبقاش كبيرة هكايا. فكنغميها بالمغطايه على ما كتنزل شويش، ومن بعد كنبقى نحركها مرة مرة. ممكن انكم تزيدوها شوية ديال الزويته، وهي اصلا كتطلق الماء انتم كما كتشوفوا. فهي ما بقاتش كاع كثيرة داك الصبانخ، ولات غير شوية. هنايا الصبانخ، بالنسبة للصبانخ من الافضل تستقطروها، ديروها تستقطر ملي كتشحروها، ديروها تستقطر مزيان، ومن بعد كنزيدوا عليها داك الخليط ديال داك البصله والثومه والمزاود الحار اللي خلطنا في الاول، وكنخلطو كلشي مزيان، كنخليوها تشحر ومن بعد كنخليوها تبرد. هنا بالنسبة ملي خليتها بردات شويش، كنحك داك 2 بيضات المسلوقين كنزيدهم في الحشوه، كنزيدهم في داك الخليط ديال الصبانخ، كنزيد عليهم الفروماج، كنزيد عليهم الفروماج الاحمر، وكنزيد ريكوتا. ومن بعد كنبقى نجمع هذا الخليط هذا مزيان مزيان. كنخلطو مزيان حتى كيتجانسوا جميع يعني المكونات ديال هاد الحشوه هذه. ومن بعد راه كنزيدهم داك جوج بيضات خضر. فبصراحة جربوها، راها كتجي بنينه بنينه بزاف بزاف. ومن بعد كنبقى نعمرها في داك الورقة. انا الورقة كنشريها غير من عند الباكستان او الهنود، هما اللي كيبيعوها. كنشريها كندهنها بالزبيده، كندوب شوية الزبدة كندهنها بها وكنبقى نعمر القنينطات. وها نتوما كتشوفوا كنزيدها غير هاد جوج بيضات وكنحرك، وهذه هي الحشوه. راهم كيجيو رائعين جدا. وتابعوني حتى لاخر الفيديو والى فيديو اخر. ما تنسوناش من طبيعة الحال باللايكات ديالكم، بالاشتراكات ديالكم، وبالتعاليق كذلك، فضلا وليس امرا. والى فيديو قادم ان شاء الله. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، وإلا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود. وانا ملاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شكون حالي انا. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشتني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبالو مشدود.